يا بني لا تذهب إلى ذلك الجبل، إنك توهم نفسك بالقوة الزائفة. إنك لن تستطيع أن تتحدى القوة الخارقة التي تحيط به. إنك حتى لن تستطيع الاقتراب منه. إنه جبل يختار ضحاياه وأنت لا تضمن ذلك. فمن الحماقة أن تذهب إلى حتفك لمجرد التفوق على أقرنائك الشعراء الذين سخروا اليوم من آدائك. لا تلقي بنفسك في التهلكة. ظهر ذلك الشاب وهو شارد النظر ويرتجف من فرط التأثير. لقد كانت ليلته مخزية بحق. لقد حاول أن ينتصر على أقرانه من الشعراء لكن دون جدوى. ومهما حاول إثراء معلوماته وإثقال مهاراته لا ينتصر. إنه بمنتهى البساطة لا يملك الموهبة، لابد وأن يعترف بذلك. ولكنه سمع بجبل حرفة، سمع بكل الأساطير التي نسجت حوله، وشيئا واحدا فحسب جذب انتباهه إلى أقصى حد. إن من يبيت ليلة واحدة في ذلك الكهف الرهيب داخل الجبل سيصبح من كبار الشعراء، وستصيبه فحولة الإلهام الشعري. إنه حتى لم يهتم بكل الأحداث المرعبة التي تجري هناك، وتجاهل حديث والده وهو ينوي على ما في نيته، وهو لا يعلم أنه ذاهب في طريق واحد، طريق بلا عودة. فما هو السر وراء جبل حرفة؟ تابع الفيديو حتى النهاية. ولكن قبل أن نبدأ عزيزي المشاهد، ضع إعجابك بالفيديو تشجيعا لنا لنشر المزيد إن شاء الله. جبل حرفة، ذلك الجبل الرهيب الذي نسجت حوله الكثير من الأساطير والروايات التي يشيب لها الولدان، عبارة عن صخرة صماء تحيط بها الغابة من جميع الاتجاهات. يقع جنوب المملكة العربية السعودية، وتحديدا في مركز بني عمرو شمال محافظة النماص التابعة لمنطقة عسير. يبلغ ارتفاعه عن الأرض 2491 متر، ويجاوره من الجهة الشمالية الغربية جبلا أصغر منه حجما يسمى الثدي. هذا الجبل تحيط به الغابات كما أسلفنا، لذا فالغموض يكتنفه دوما، ناهيك عن ذلك التجويف الذي يشبه الباب المنتظم، والذي لا يعلم أحد هل هو من صنع الطبيعة أم من صنع الجان. وقد أشيعت حوله روايات عديدة تتعلق بسكانه من الجن، وأن ذلك التجويف المنتظم الصخري يتحول إلى باب حديدي ليلا. وهذه ليست مجرد رواية أسطورية، بل شهادات شهود عيان رأوا ذلك الباب الحديدي بأعينهم، لكن لم يأتي أحد منهم بدليل يثبت ذلك. وقد قال العديدون أيضا أنهم يسمعون صراخا رهيبا في الليل، وبالأخص عندما يقتربون منه مجرد اقتراب، وكأنما هو تحذيرا من سكان الجبل لمن تسول له نفسه مجرد التفكير في الاقتراب من ذلك الكهف أو التجويف الصخري بداخل الجبل. وقد قيل بأن ذلك الصوت الرهيب الذي ينبعث منه يسمعه أشخاص دون الآخرين، وكأنما ذلك الصوت يدوي في عقولهم فقط، وكأنما ذلك الجبل الرهيب يختار ضحاياه بنفسه، وهو شيء الحق يقال بالغ الغرابة. ومن أكثر ما أشيع حول ذلك الجبل أن من يستطيع أن يتخطى المخاطر ويصعد إلى ذلك الجبل ويسكن في تجويفه بضع ليال، فمصيره العبقرية الشعرية أو الجنون، وهو شيء بالغ الغرابة بحق، ناهيك عن العديد من حوادث الاختفاء التي تعلقت بذلك الجبل ومن فكروا في الصعود إليه، وكانت حوادث اختفائهم مرتبطة بالعديد من الظواهر الرهيبة المتعلقة بهم. وقد شهدت العديد من القرى المجاورة سماع أصوات رهيبة تصدر من ذلك الجبل، وأكثر الأصوات هي قرع الطبول المجهولة التي تأتي وبمنتهى الوضوح من ذلك الجبل، وأيضا أصوات رقص واحتفالات شيطانية. ولم يجرؤ منهم إلا القليل على محاولة اختراق طيات ذلك الجبل الرهيب لمعرفة ما الذي يحدث هناك بالضبط. وجميع القصص التي رويت عن حالات الاختفاء أو الموت هي شهادة حقيقية من أناس عاصروا محاولات يائسة للذهاب إلى ذلك الجبل وثبر أغواره. من بين تلك الروايات ما رواه محمد بن علي الذي يسكن على مقربة من الجبل المرعب، أكد بأن جبل حرفة مسكون من الجن، وأنه كان يسمع من كبار السن قصة لإحدى الفتيات اللاتي لم يتزوجن، كانت تستقي من الماء على طرف إحدى الآبار، وإذا بخاتم يدور في الماء. عند محاولتها الإمساك به اختطفها جني داخل الماء، واختفت ولم يجدوا لها أثرا داخل البئر.
وبعد مرور عدة أيام من اختفائها دخل على والدها في منزله ثعبان كبير، وعند محاولة الرجل قتل هذا الثعبان إذا به يتكلم ويخبره بأنه جان يسكن جبل حرفة، وأن ابنته المختفية موجودة لديه، وأنه تزوجها وأبدى استعداده لتقديم أي خدمة يريدها والد الفتاة منه. ولكنه في الوقت نفسه أكد لوالد الفتاة بأن ينسى أن تعود له ابنته إلى الأبد. الشاعر مرضي العمري من قرية بني رافع الملاصقة للجبل ويسكن أسفل جبل حرفة، روى قصة أشبه بالخيال حدثت له أثناء عودته لمنزله في وقت متأخر في إحدى الليالي منذ 15 عاما. ويقول العمري: كنت مدعوا في إحدى المناسبات الاجتماعية، وعقب عودتي إلى قريتي ببني عمرو كان الوقت قد تأخر، وعند اقترابي من منزلي شاهدت 4 أشخاص من الجنسية التركية، وعندما سألتهم عن سبب وجودهم على قارعة الطريق في آخر الليل أخبروني بأن 2 من أصدقائهم صعدوا إلى قمة جبل حرفة حوالي الساعة 10 مساء ذلك اليوم، فطلبوا مني الصعود برفقتهم إلى الجبل للبحث عن أصدقائهم المفقودين. وبالفعل بدأنا بالصعود، وبعد أن قطعنا مسافة قصيرة تفاجأنا بوجود رافقهم الأول متمسكا بصخرة صماء، وكأنه مكبل بحديد مرصود والدماء تنزف من يديه. وقمت حينها بقراءة آية الكرسي والمعوذات عليه، فتحررت يداه من الصخرة وانتفض واستيقظ كأنه استيقظ من غفلة، ولكننا لم نجد رفيقه الآخر. وحينها ذهبت إلى مركز الشرطة وقمت بإبلاغهم بالواقعة، وحضروا معي إلى أسفل الجبل، وعندما وصلنا وجدنا رفيقهم المختفي موجودا يقف أمامنا والدماء تنزف من يديه، وزجاج سيارتهم تحول إلى قطع زجاج متناثرة، حيث أخبرونا بأن صديقهم هوى عليهم من جبل حرفة بسرعة البرق واصطدم بزجاج السيارة، ما جعلهم يعيشون في لحظات رعب لم يشاهدوها من قبل. وأكد واقعة الأتراك أحد الرقاة الشرعيين ببني عمرو الذي أوضح بأن الأتراك حضروا إليه وطلبوا منه القراءة على أحدهم، وبالفعل كان أحدهم مصابا بمس من الجن، وهو ما يؤكد الواقعة التي رواها الشاعر مرضي العمري. سعيد العمري الذي يجاور مسكنه جبل حرف المرعب روى بأن أحد أقاربه توجه إلى غابة الجبل لصيد الطيور في أحد الأيام، وكان ذلك منذ 3 أعوام. ويحكي العمري التفاصيل قائلا: شاهد قريبي طائرا يقف على أحد الصخور، وحينما هم بتصويب بندقيته لصيده سمع صوتا غريبا تلاه انتزاع البندقية من يده وكسرها على الفور لتتحول إلى قطعتين، وحينها أصيب بحالة من الهلع والخوف بسبب ما حدث له. ومن الروايات الأخرى عن ذلك الجبل الرهيب كانت متعلقة ب4 شباب سعوديين في عام 1995 قرروا الذهاب إلى رحلة صيد بالقرب من جبل حرفة، وقد رويت تلك الرواية كثيرا، وكانت تقول بأنهم قد تحدوا بعضهم بالذهاب إلى ذلك الجبل حتى قرروا الذهاب فعليا. وعندما اقتربوا بسيارتهم كثيرا من ذلك الجبل سمعوا أصوات أطفال تلعب، ثم فجأة شعروا بشيء حي يصطدم بسيارتهم، ولكن لم يروا شيئا على الإطلاق. وعندما ترجلوا من السيارة لم يجدوا أثار أي ارتطام أو دماء أو حتى جثة ملقاة على الطريق، فقرروا تجاهل ما حدث وإكمال مغامرتهم رغم تضاؤل شغفهم بسبب ما حدث لهم، لكنهم أكملوا طريقهم. وفي نهاية الطريق توقفت سيارتهم فجأة دون سبب. شعر قائد السيارة بشيء يلمسه من خلفه، فوجد طفلا غارقا في دمائه، فأغشي عليه من فرط الصدمة، ففزع بقية أصدقائه مما حدث، فهم لم يروا شيئا سوى صديقهم وهو يصرخ ثم سقط مغشيا عليه. وفجأة رأى صديقه الراكب بجانبه امرأة مرعبة وهي تأكل جسدا تقول لهم: لقد قتلوا طفلي والآن سآخذ أحدكم بالمقابل. ثم صرخت صرخة مدوية، فر على أثرها 2 منهم واختفى قائد السيارة وأحد أصدقائه. فيما بعد عثرت الشرطة على قائد السيارة مقتولا بالقرب من الكهف، وعلى الآخر على بعد 600 كيلومتر تقريبا من موقع الحادث، وقد أصيب بالجنون التام. وقد حاول ضابط الشرطة مساعدته وأخذه إلى أقرب مستشفى، وانتهت هذه المساعدة بأن مات ضابط الشرطة وجميع أفراد أسرته في حريق غامض في منزله. أما الذي أصيب بلوثة عقلية فقد مات أيضا في المستشفى في ظروف غامضة، وهناك من قال بأنه قد شنق نفسه. طبعا أثرنا كفريق للقناة أن نخبركم النسخة من القصة بشكل مختصر للغاية، نظرا لأنها رويت بأكثر من طريقة. الغريب في الأمر أنه عندما حاول الكثيرون توثيق الأمر بأن صعدوا إلى جبل حرفة لثبر أغواره نهارا لم يجدوا شيئا ولم يصبهم أي شيء،
ولكن لم يجرؤ أحدا إلى لحظة مشاهدتك هذه الحلقة عزيزي المشاهد بأن يحاول ثبر أغوار هذا الجبل ليلا. فما هو تفسيرك لما يحدث عند ذلك الجبل عزيزي المشاهد؟ هل يسكن الجان فعلا هذا الجبل؟ وهل تصدق ما تحيط به من أساطير وروايات؟ أم أن هناك تفسيرا آخر لما يحدث هناك؟ أخبرنا برأيك في التعليقات. جميع الحقوق محفوظة لقناة إكس فايلز. عزيزي متابع قناة إكس فايلز، لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة، وأخبرنا برأيك في التعليقات. ولا تنسى مشاهدة هذه الفيديوهات المميزة وتلك الموجودة في وصف الفيديو تشجيعا لنا على نشر المزيد من الفيديوهات بإذن الله تعالى. شكرا على حسن المتابعة. إلى اللقاء.